رحلتنا النهاردة من تبليسي دورنا على أرخص مواصلة نقدر نوصل بيها لمدينة جميلة سمعنا عنها كتير اسمها برجومي. الطريق من تبليسي حوالي ساعتين بالباص أو بالميني باص اللي أنا سبت اللوكيشن بتاع الباص ستيشن في بداية الفيديو. الطريق صحيح ساعتين بس مش هتحس بالساعتين. طريق جميل كله جبال خضرة أشجار أماكن كتير حلوة للتصوير خلال الطريق. حقيقي مش هتمل، مش هتبقى عايز الطريق يخلص. حظنا كان حلو اليوم ده، الجو مشمس، الشمس كانت طالعة رغم إن احنا في أوائل ديسمبر، لكن كان اليوم مشمس من أول. وقفنا في نص الطريق صورنا شوية، المكان روعة، بس لسه مش عارفين هل المدينة اللي هنوصل لها تستحق المشوار الساعتين رغم انه المشوار ظريف والطريق جميل. مكملين في طريقنا. جميلة الجبال، جميلة الخضرة. طبعا الخضرة دي في الصيف بتكون أكثر خضارا بس حتى دلوقتي واحنا المفروض في أجواء شتوية في بداية الشتاء وفي نهاية الخريف، لكن زي ما انتم شايفين الصورة بتتكلم. الطريق يريح العين. وصلنا برجومي ودي كانت أول حاجة شفناها. في نهر طويل بيربط المدينة كلها ببعضها، الجبال اللي في آخر المدينة بمدخل المدينة. المدينة صغيرة تقدر تلفها كلها على رجليك، مش محتاجة عربية، مش محتاجة مواصلة. مشيت على النهر ده، الشمس كانت جميلة. الجسر ده مشهور في برجومي، من العلامات الناس بتروح تصور عندها. احنا في طريقنا كده بعد الجسر ده لبارك شهيرة هناك اسمها برجومي سنترال بارك. احنا كده في الطريق لمدخل السنترال بارك بتاع برجومي. المكان ده من العلامات المميزة في برجومي كمان، اللي على يمنا ده حاجة شبه القصر كده، بس أنا أعتقد إن هو فندق. طبعا المياه دي في أوقات تانية من السنة بتكون أكتر من كده. ده مدخل سنترال بارك. طبعا النهر الصغير ده مرتبط بالنهر اللي احنا شفناه واحنا داخلين بداية المدينة، وفي النهاية خالص هنشوف شلال اللي بيتكون منه النهر ده في وسط الأشجار الغبية دي. أحيانا ما تبقاش قادر تميز انت في بارك ولا انت في غابة ولا انت على كورنيش نهر، بس حقيقي المشاهد روعة. كل مكان عينك بتيجي فيه عايز تتملى منه.
المية مع لؤلؤة الشمس عليها حاجة تبهج. الجو كان تحفة. شوية برودة حلوين بسبب المية والشلالات. ده شلال شهير في برجوني. طلعنا كملنا تمشية برا الحديقة عشان نشوف شوارع المدينة. خدنا الطريق ورجعنا تاني على تبليسي. كمان طريق العودة كان منتهى المتعة. أنهار وشلالات في كل مكان في الطريق. شايفين الجمال؟ الله. يا رب يكون الفيديو عجبكم وتكون برجومي عجبتكم. من المدن الصغيرة لكن تستحق الزيارة. إذا رحتوا جورجيا لازم تمر على برجومي. مشاهد روعة يا جماعة. كل ده على الطريق. الله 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 الله. طبعا زي ما قلت لكم كل الاشجار دي في الصيف بتبقى منتهى الخضرة، بس حتى وهي خريفية شكلها رهيب. اتمنى تكونوا اتبسطتوا وان الفيديو عجبكم. اذا الفيديو عجبكم ما تنسوناش في لايك وشير وسبسكرايب. دعموا القناة. شكرا.